بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم من جديد من قناة البدر في المون. معكم في حلقة اليوم السر الساعاتي. النهارده معانا موضوع جديد وإن شاء الله مفيد لأي حد معاه ساعة، بالنسبة ساعة كاسيو حريمي أو رجالي، الظرف بتاعها ضد المية ومخايف عليه ومحافظ عليه، فالودن بتاعت الساعة انكسرت وبالتالي عايز يركب لها سوستة تانية، مش عارف يركب سوستة، مكان السوستة مكسورة هنا. يبقى احنا هنا في الحلقة دي هنعرفه ازاي يصب ودن تاني مكان اللي انكسرت. طب ايه المكونات لسان بتاع ابزيم اهو. لسان ابزيم المفروض يكون متوفر. لسان الابزيم دوت هنصنع منه الودن، واخد بالك، لكل ودن، لكل ساعه من دول، وسوستتين، سوسته دي وسوسته دي، تمام. وعندنا ظرف قديم بناخد منه الماده عشان نصبها مكان الودن الثانيه. يبقى احنا كده معانا المكونات اللي هنصب منها ودن للساعه الثانيه اللي انكسرت. معانا النهارده ساعتين حريمي ورجالي. طبعا احنا بنصب ودن ثانيه ليه؟ ما نغيرش ظرف ليه؟ لان في الاساس الساعه ضد الميه والظرف ياباني اصلي، فبنحافظ عليه، تمام. الطريقه ديت هتفيد كل واحد في بيته، او اي واحد شايل ساعه كاسيو في ايده وحصل معاه العطل ده، تمام. خليك معانا، يلا معانا على الشرح على طول عشان خاطر ما نطولش على حد. اول حاجه تجيب الودن دي ودن معموله جاهزه، تمام. شوف حضرتك الودن جاهزه. بنجيب الودن دي كده ونضمها شويه كده بحيث ان هي تبقى على قد السوسته بس، تمام. ونيجي نروح قاطعين منها جزء كده، تمام. هنقطع منها يعني قطعيه كده صغيره، ها، تمام. دي اللي احنا عايزينها، بس الحته الصغيره دي اللي احنا عايزينها، دي الحته دي اللي احنا عايزينها، تمام. عايزين واحده كمان لديت. التانية ده هناخد لها حته تانية كمان، هنقطع مقدار اللي احنا عايزينه برضو، تمام. يبقى معانا كده قطعتين. القطعه دي هنحطها في الساعه دي، والقطعه دي هنحطها في الساعه دي، تمام. بعد كده نمسك الساعه اللي هي الرجالي ونوريك بالمكوه الطريقه الصحيحه. اول حاجه بتجيب المكوه دي كده وتخرم دي كده بالمكوه اهي، تمام. ركز معايا شويه حضرتك. هروح جاي مدخل السن ده كده، شايف، وبعد كده بالمكوه واضغط عليه كويس اهو، شايف حضرتك، تمام. الطريقه وضحت. عايزك تاخد بالك من الشغل ده، شايف. انا رجعت الودن زي ما كانت وكأنها مش كانت مكسوره خالص. العمليه بسيطه جدا، وهي بالطريقه دي امتن من الاول، تمام. كل شايف الطريقه. نخرم لها خرم تاني هنا، دي للسوسته، تمام. خدت وقت؟ ما خدتش وقت ولا حاجه، تمام. ما خدتش معانا وقت ولا حاجه، ولا الموضوع كويس ومية المية اهو، مفيش اي مشكله. ودنا اهي. بعد كده هنجيب مبرد ونشيل الريش اللي فيها، حد يقدر يقول لها ان هي كانت مكسوره قبل كده؟ شايف. بعد كده هنركب سوسته، تمام.
بقت تمام 100%. الساعة بقت 100% معاك اهي، وركبنا فيها الودن وتمام. والتانية ان شاء الله هنعملها نفس الحركة اهي، عشان برضه حريمي، بس ديت مكانها صغيرة شوية، فتكون مركز شوية في ايه، في الخرم بتاعها. هشوف ديت صغيرة شوية، مكانها محكوم شوية عن التانية، فانت تكون ايه مركز. تمام. الفكرة بسيطة جدا، واخد بال حضرتك، بس طبعا في ناس ترمي الساعة عشان كده، وفي ناس تقول لك انا غير الظرف عشان كده. تمام. اللي بيخليني اعمل كده لان الظرف اساسا ضد المية، وخسارة ان انا ارميه. انت تديها على قد حجمها وعلى قد شغلها، ما تبخلش عليها. تمام. ساعة ياباني وضد المية. طب هي ان احتاجت تزويدة بزودها من الظرف الياباني التاني ده. بقطع حتة كده اهو بالمكوى اهي. تمام. خلي بالك من حضرتك اهي، شايفين دي؟ اقطع حتة صغيرة كده واحطها، اظبط منها الشغل بتاعي اهي. تمام. اخد اللي انا عايزه والباقي اشيله عادي. ازاي ده اشيله كده. احنا عملنا الودن التانية ديت اهي، هنخرم لها خرم. تمام. بعد كده نبريها خالص عشان خاطر الريش العالي ده يروح. تظبط على المقياس اللي انت عايزه. تمام. نصبنا لها ودن اهي زي دي بالظبط اهي، وشغاله و100%. هنقدر نجيب لها سوسته حريمي على قدها مقاسها. في الوقت ده احنا كده طلعنا سوسته اللي هي مقاس 12. مقاس 12. تمام. سوسته مقاس 12 ده هركبها فين؟ مكان الودن اللي احنا صبيناها دلوقتي، عشان خاطر نشوف شغلنا تمام ولا ايه. تمام. طيب من جهات عند الحساب مش جبت لي كده احنا ركبنا مقاس سوسته مقاس 12 في الساعه وتمام. والودن اللي احنا صبيناها نفعت وبقت 100% اهي. نكتفي بهذا القدر من حلقه اليوم. كان معكم السادس ساعاتي من قناه البدر في المون. شكرا على حسن استماعكم لنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما تنسوش الاشتراك في القناه والضغط على الجرس لسه كل مهاجرين من قناتنا المحبوبه للجميع دايما ان شاء الله. شكرا على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واحد جاي نقول لك ايه.